أهلا بيك ويا رب تكون بخير. عايزني؟ اديني حقي. مش عايزني؟ سيبني امشي. ده مش كلامي، ده كلام شيكابالا للزمالك. شيكابالا كان بيرفض الانضمام لمعسكر المنتخب وبيحب يكون هو نجم الفرقة. ده بقى كلام حسن شحاتة عن شيكابالا. جرب كده تكتب اسم شيكابالا على جوجل، هتلاقي عناوين زي إيقاف شيكابالا، هروب شيكابالا، خناقة شيكابالا. انت كمشجع زملكاوي طبعا ده حقك تشوفه أسطورة. انا النهارده جاي اقولك هو ليه شيكابالا مش أسطورة. هو مجرد لاعب اقل من العادي. مش هقولك ظلم نفسه، لا ده ظلم ناديه وظلم الكرة المصرية. وهوريك بالارقام والتحليلات وبالمهارات. بص، هنحسبها من كل زاوية وهسيبك انت عزيزي المشاهد اللي تقرر هل هو أكذوبة ولا أسطورة. بس قبل ما نبدأ كده ما تنساش اللايك والشير وتعمل سبسكرايب للقناة علشان يوصلك كل جديد لحظة نشر. لم أندم على شيء في حياتي قد ندمي على عدم انضمامي للنادي الأهلي. الكلمتين دول كتبهم شيكابالا على تويتر سابقا وإكس حاليا. وطبعا ده مش كلام عادي لشخص عادي، ده شيكابالا معشوق الزمالك والزملكاوية. اللاعب ساعتها طلع وقال الحساب ده مش بتاعي، وإن أكيد مش أنا اللي أقول كده، وإزاي أصلا جمهور الزمالك هيصدق حاجة زي كده. لو حبينا نفكر في التويتة دي وهل فعلا شيكابالا قال كده ولا ما قالش، هنلاقي نفسنا قدام تحليلين. الأول لو قال كده فهتلاقيه كان متعصب شوية شويتين تلاتة كده من إدارة النادي، فنزل التويتة وشالها بسرعة لما هدي. عاوز أحكي لك حاجة عزيزي المشاهد. عارف لما تكون متخانق مع خطيبتك أو مراتك وتبص تلاقيها على طول نزلت بوست إن الدنيا جاية عليها وإنها ما لقيتش العوض وإن رضينا بالهم والهم مش راضي بينا، أنت بتبقى هتتجنن طبعا وتجري على طول تكلمها إيه ده هو في إيه، وهوب تلاقيها جرجرتك في الكلام وتلاقي نفسك غلطان مش غلطان، أنت اللي بتصالح. أنا الصراحة مش عارف ده إيه علاقته بالموضوع عزيزي المشاهد، بس افهم أنت زي ما تحب تفهم. التحليل التاني بقى وإن شيكابالا ما قالش كده فعلا. فاكر انت حوار ان شيكابالا مضى للاهلي وراح قعد مع عادل القيعي وقال له انا عاوز اجرب والعب في الاهلي؟ انا مش هتكلم في النقطه دي، خلينا نجيب شيكابالا من الاول. شيكا بدأ حياته الكرويه ناشئ بصفوف الزمالك ولفت الانظار ليه بسرعه. كان عنده لمسه حلوه كده للكوره، من الاخر لاعب حريف. المهم يا عزيزي شيكابالا اتصعد للفريق الاول وكان عنده وقتها اقل من 16 سنه. البرازيلي كارلوس كابرال نزله في ماتش وظهر بشكل كويس، وكانت أول مباراة رسمية ليه كانت قدام غزل المحلة في بطولة كاس مصر 2003، وساعتها شيكا جاب جون حلو، وده كان أول جون ليه مع الزمالك. لو كنت زملكاوي أو أهلاوي أو بتشجع أي نادي، أحب أقولك إن من وجهة نظري إن جمهور الزمالك ده لو حبينا نوصفه هو الجمهور الأوفى والأكثر صبرا. تحسه كده جمهور راضي باللي معاه، اللي هو الحمد لله رضى على اللي موجود. الجمهور لما شاف شيكا قالك بس خلاص جه اللي هيرجع الأمجاد، هي الحتة السمرة دي اللي هتخلينا نتكلم. مش مهم بقى جاب بطولة، احنا راضيين. حتى لو جاب جون حلو او لبس لاعب كوبري وعمل له ترقيصة كده حلوة، اهو اي حاجة نتكلم بيها وخلاص. وتخيل مع كل الحب والعشق لجمهور الزمالك لشيكا اللي لسه في بدايته واسمه لسه ما اتكتبش حتى بالقلم الرصاص في تاريخ القلعة البيضاء، إدارة نادي الزمالك صحيت في يوم واتفاجئوا ان جالهم خطاب من اتحاد الكرة المصري بيطلب ارسال البطاقة الدولية لشيكابالا الى نادي باوك اليوناني. إدارة النادي مش فاهمة هو إيه اللي بيحصل، يكونش الخطاب ده جالنا بالغلط وقصدهم على شيكابالا تاني في نادي تاني. وعلى ما فهم الزمالك واكتشف إن اللاعب أوهمهم إن هو مسافر بلده أسوان علشان رايح يزور أسرته قبل ما ينضم لمعسكر منتخب مصر للشباب اللي كان بيستعد لنهائيات كاس أفريقيا، وإن هو وحشه الجو الأسري والدفى اللي في أسوان، وإن شيكا ما سافرش أصلا أسوان، لا ده حود على اليونان، لا وكمان مضى مع نادي باوك اليوناني في السر. طب هو ده ينفع أصلا؟ بص يا عزيزي، ان شيكا يعمل كده فالخطوه دي ما جاتش عشوائيه، لا ده لاعب فكر ودرس الخطوه كويس جدا ولقى ان في ثغره في عقده مع الزمالك بتتيح ليه الرحيل من غير حتى موافقه النادي. الزمالك بقى قرر ايقاف اللاعب اللي هو اصلا هرب وحوله كمان للتحقيق. نادي الزمالك يسكت؟ لا، على طول بعت لاتحاد الكوره المصري وقال لهم انا عقدي مع اللاعب سليم واللي حصل ده ما ينفعش. وساعتها الاتحاد رفض ارسال البطاقه الدوليه لشيكا الى نادي باوك اليوناني، وان الاتحاد شاف فعلا واقر باحقيه الزمالك في اللاعب. باوك يسكت؟ لا طبعا، بعت للفيفا خطاب، ومن ضمن الخطاب كانت استغاثه من شقيق اللاعب اللي بيطالب بحق شيكابالا في الانتقال الى النادي اليوناني، والفيفا تبعت للزمالك والزمالك يبعت وباوك يبعت. المهم الازمه استمرت 3 شهور، وكل ده فين اللاعب؟ فين شيكا؟
شيكا يا عزيزي في اليونان زي ما قلت لك. في نهاية مارس 2005 قررت لجنة فض المنازعات بالاتحاد الدولي لكرة القدم اعتبار عقد اللاعب صحيحا مع نادي باوك اليوناني، وإلزام اللاعب بدفع مبلغ 250 ألف دولار خلال 30 يوم لنادي الزمالك كتعويض عن مخالفته عقد العمل المبرم بينه وبين النادي وتوقيعه لنادي آخر، وده كمان مع إيقاف اللاعب لمدة 4 شهور. وشيكا بقى في اليونان وقلنا خلاص بقى احترف وهنشوف موهبة هتكسر الدنيا، ولعب مع باوك وجاب 5 أهداف في موسم ونص. وجماهير باوك تحسها قلبت شوية على جماهير الزمالك، قالت لك بس خلاص عندنا موهبة هتكسر معانا الدنيا، ولقبوه ساعتها بريفالدو اليونان. كل ده حلو، بس شيكا مل وحس ان خلاص كفاية كده يا احتراف بقى، خلاص كسرنا الدنيا في اوروبا، نرجع بقى على مصر، انا وحشتني اسوان قوي. ونزل اجازة ومرجعش. الناس في اليونان: ايه يا ريفالدو انت مش جاي ولا ايه؟ الو مش سامعك، عرفات ولا مين؟ وقال لك ايه بقى شيكا، انا عندي تجنيد والله، وانتوا شايفين اهو مش هينفع ارجع تاني وغصب عني، وكل شيء اسمه نصيب، وانا من نصيب الاهلي. راح شيكا بقى وقعد مع عادل القيعي في بيته: يا كابتن انا عاوز العب في الاهلي بس خلصني من باوك، انا ابن التالتة شمال اصلا. كان في الوقت ده الكابتن حسن حمدي هو رئيس النادي، وقال لعادل القيعي شيكابالا ما ينزلش الملعب الا لما توصل البطاقه الدوليه بتاعته. وعادل القيعي قال له: ليه يا كابتن؟ ما نخليه ينزل ويتدفى بتشجيع الجماهير الاهلاويه. بس حسن حمدي قال له: لا ما ينزلش. الصراحه الراجل كان عنده بعد نظر. عادل القيعي في خلال 2-3 جاب موافقه من باوك واتفق معاهم على 600 ألف يورو، بس رئيس النادي بتاعهم اتشال وجابوا مجلس اداره جديد، وشيكا راح رفع قضيه على النادي علشان يفعل عقده مع الاهلي. صحيح مش قصه كام بطوله، ده حب من الطفوله. الزمالك رايح جاي. انا قلت لك جماهير الزمالك دي طيبه جدا وتقريبا بينسوا بسرعه. جمال حمزه راح قعد مع شيكا وقال له: لا يا شيكا الا الاهلي، ارجع تاني بيتك مفتوح لك، الزمالك مستنيك يا شيكا، اوعى تروح الاهلي. وراح شيكابالا للقيعي وقال له: انا مش متخيل نفسي بلعب للنادي الاهلي ومش هقدر يا كابتن. القيعي قال له: خد يا ابني عقدك اهو. وتقريبا كده كان بيقول في سره: الله يبارك لك يا كابتن حسن. ورجع شيكا للزمالك وبدأت بقى المحافل والمتعة الكروية. أولا الإيقاف من المشاركة مع جميع المنتخبات المصرية، وده بناء على تقرير رفعه مجدي طلبة المدير الفني للمنتخب الأولمبي، بيتهم فيه اللاعب مع زميله في الزمالك أحمد غانم وعبد العزيز توفيق لاعب إنبي بالاستهتار واللامبالاة، وده كان في دورة الألعاب الأفريقية بالجزائر. ثانيا إيقاف شيكابالا 6 مباريات من الاتحاد المصري وشهر من إدارة نادي الزمالك، وده بقى بسبب الواقعة الشهيرة، واقعة الجزمة. كان في ماتش قمة ما بين الأهلي والزمالك، شيكا حب يخطف الكاميرات والأضواء بس مش بالموهبة، لا ده قلع الجزمة وراح رفعها في وش جماهير الأهلي. بالمناسبة حوار الجزمة ده اتكرر مرتين، المرة الأولى موسم 2007-2008 والتانية في 2010. انت متخيل ان جمهور الزمالك هو كمان مسلمش من شيكا؟ شيكابالا اشتبك مع جماهير الأبيض وده كان سنة 2009. كانت الجماهير بتهتف ضده وان مستواه وحش وان الفريق الصراحة كان كله وحش، وده كان في ماتش غزل المحلة. لكن الخناقة الأشهر لشيكا مع جمهور الزمالك كانت في ماتش الإسماعيلي في سبتمبر 2009، واللي رد اللاعب فيها على الجماهير واتخانق معاهم، وكان هيتسبب في كارثة لولا احتواء اللاعبين ليه، وخاصة قائد الفريق عبد الواحد السيد اللي حضنه ومنعه من زيادة الطين بلة. أنا فاكر ساعتها كابتن إبراهيم يوسف عضو مجلس الإدارة في الوقت ده طلب معاقبة شيكابالا على اللي هو عمله مع الجماهير، وقال: أنا قعدت في نادي الزمالك 35 سنة ما شفتش نجم بيحاول الاشتباك مع الجماهير، ودول كانوا نجوم حقيقيين مش نجوم من ورق. مش بقول لك يا عزيزي جمهور الزمالك طيب. عزيزي المشاهد احنا نسينا ان شيكا مشي من باوك غصب واقتدار، بس باوك مسكتش، اشتكى اللاعب والزمالك للفيفا اللي حكم بغرامة 990 ألف يورو على اللاعب وإيقافه لمدة 6 شهور. خلاص بقى يا شيكا ركز في الكورة ويلا متعنا. شيكا اتعلم من أخطائه وخلاص بقى حب الزمالك وجماهيره بيجري في دمه. 2010 شيكا وقع لنادي أندرلخت البلجيكي بنفس الطريقة، بس المرة دي ممدوح عباس رئيس الزمالك في الوقت ده اتدخل وحل الأزمة بعقد خيالي وصل ل 32 مليون جنيه خلال 4 سنوات، وحل المشكلة بالحب كده مع نادي أندرلخت. أهو العقد الخيالي ده ما تسجلش في اتحاد الكرة أصلا، وشيكا أول لما عرف زعل طبعا وغضب جدا وقال لك: مشوني، أنا مش عاوز أقعد في النادي. نيجي بقى للخناقة الأشهر لشيكابالا مع المعلم حسن شحاتة اللي كان وقتها المدير الفني لنادي الزمالك. الزمالك كان بيلعب ماتش مع المغرب الفاسي في دور ال 16 في دوري أبطال أفريقيا سنة 2012.
حسن شحاته حب يبدل شيكا كده، فشيكا قال له ايه كل مره طلعني؟ لا دي بتاعت ميدو دي. خلي بالك ان بعد الازمه والخلاف مع حسن شحاته الزمالك بقى قدام خيار واحد هو الانسب للوصول لبر الامان، وهو اعاره اللاعب لصفوف الوصل. موسم 2012-2013 شيكابالا اتأقلم بسرعه مع الوصل، وخلاص بقى احنا كبرنا وخلاص بجد هنركز في الكوره. يناير 2013 شيكابالا رجع مصر من غير ما يعرف النادي. طبعا المسؤولين في نادي الوصل اتضايقوا جدا، ازاي يسافر من غير ما يقول، واتصلوا بيه. بس شيكا تقريبا حطهم على البلاك ليست وسمعهم واحده ان الهاتف الذي تحاول الاتصال به ربما يكون مشغولا. الوصل قال لك خلاص شكرا وفسخوا التعاقد مع اللاعب، ورجع شيكا تاني للقلعه البيضاء. انا حاسس ان الزمالك بيتعامل مع شيكا بعلاقه كده شبه الاب وابنه. الابن بيغلط بس بيرجع لابوه، انا اسف ومش هعمل كده تاني، خلاص ماشي مسامحك. بس شيكا فعلا المره دي رجع وقرر خلاص مش هعمل كده تاني، وفعلا قعد 3 شهور وما عملش اي مشاكل، وحس ان كفايه كده بقى، انا لازم احترف، انا هروح سبورتنج لشبونه. وشيكا ما بقاش يحضر التمرين ولا حتى بيروح النادي، واعلن حاله العصيان على الزمالك، وهحترف يعني هحترف. ومع ضغط الالحاح وافق الزمالك على رحيل اللاعب الى البرتغال في يناير 2014. صحيفه ريكورد البرتغاليه الشهيره عملت تقرير بعنوان 365 يوم لشيكابالا 31 يناير 2014. شيكابالا يصل البرتغال وسط صخب إعلامي كبير، وإن خلاص هو تحرر من ناديه اللي هو نادي الزمالك 1 فبراير 2014، التوقيت الرسمي اللي أعلنه الزمالك لإرسال البطاقة الدولية لانتقال شيكابالا. أنت متخيل إن 18 ثانية فقط كانت كفيلة تبوظ الصفقة؟ 16 فبراير 2014 خلال مشاركته مع رديف سبورتنج لشبونة لعب 28 دقيقة وتعرض للإصابة، ورجع من الإصابة يوم 9 مارس. 21 مارس أول ظهور لشيكابالا في قائمة سبورتنج لشبونة لمواجهة مارتيمو بالجولة ال24، بس هو ما شاركش. 11 مايو أول مشاركة لشيكابالا مع سبورتنج لشبونة، وكانت في الجولة الأخيرة، وكانت في مواجهة أشتوريل ولعب لمدة 13 دقيقة بس. 12 يوليو يسجل شيكابالا أول أهدافه مع سبورتنج لشبونة في مباراة إعداد للموسم الجديد أمام أوزوريس، وفاز فريقه ساعتها 2-1، وشيكابالا ساعتها قدم نفسه للمدرب الجديد ماركو سيلفا. 5 أغسطس سبورتنج لشبونة يخوض مباراة ودية مع الاتحاد السكندري بمناسبة مئوية زعيم الثغر، ولكن شيكابالا ما قدرش يرجع مع الفريق، واللي اتعرف بعد كده انها أزمة تجنيد. 3 سبتمبر مشاكل مع فاريا الوكيل المزعوم لشيكابالا في البرتغال، واللي هاجم ووصف اللاعب بأنه أسوأ محترف هو اتعامل معاه، وأنباء عن رغبة الزمالك في استعارته، بس سبورتنج لشبونة رفض. تاني يا زكي تاني. 23 سبتمبر الاتصالات انقطعت مع شيكابالا اللي انضم لمنتخب مصر لخوض مباريات في تصفيات كأس الأمم الأفريقية، ولكنه مفقود حتى الآن. وانتهت الأزمة عزيزي المشاهد بالعودة مرة أخرى إلى صفوف الزمالك، بس المرة دي الزمالك خد وعد من شيكا بالالتزام، وإن بجد هو كبر ومش هيفكر في أي حاجة غير الكرة وبس. الزمالك عمل مؤتمر صحفي علشان يعلن عن عودة شيكابالا للأبيض مرة تانية بعد مسيرة كبيرة للاحتراف بسبورتنج لشبونة، وإن النادي هيوديه إعارة للنادي الإسماعيلي علشان يستعيد مستواه تاني. وبعد الصرف ده كله وعملنا مؤتمر وعزمنا الناس، بس شيكا ما حضرش المؤتمر، وطبعا غضب جدا مسؤول الزمالك والإسماعيلي. بس الأزمة دي انتهت لما شيكابالا أصدر بيان واعتذر لمسؤولي الناديين. شيكا بقى مع المنتخب حدث ولا حرج، ما كانش بيروح أصلا، وكان دايما بيطلع ويقول إن المنتخب ما بيطلبنيش، وهو أنا مش مصري يا جماعة ولا إيه؟ بص يا عزيز، أنا فاكر في مرة كان في ماتش ودي ما بين مصر واستراليا، وراح شيكا وقال للمعلم حسن شحاتة ان هو مصاب اصابه كبيره ومش هيقدر يلعب لمده 10 ايام، بس شيكا رجع لعب مع الزمالك بعد 4 ايام بس، وده ساعتها كان قدام المصري البورسعيدي في الدوري. حسن شحاتة كان ليه تصريح تلفزيوني، قال ايه بقى المعلم؟ مفيش اي مشكله ما بيني وما بين شيكابالا، وانا مش السبب في استبعاده من المنتخب. وكمل وقال شيكابالا ما بيحبش يروح معسكرات المنتخب لانها طويله، وعلشان كده انا ما كنتش بضمه للمنتخب. وقال كمان ان شيكابالا كان بيحب يكون هو نجم الفرقه، والجيل ده في المنتخب كان مليان بالنجوم، وكمان هو مش بيحب يتمرن مع لعيبه كتير. بس الصدمه بقى لما حسن شحاتة قال عمرو الجنايني كان كل مره يجيب شيكابالا ويجي يعتذر عن تواجد اللاعب في المعسكر. اخر مره قلت للدكتور احمد ماجد طبيب المنتخب شوف لنا كده يا دكتور شيكابالا في اي حاجه تمنعه عن التواجد في المعسكر او اللعب. الدكتور اكد ان اللاعب لا يعاني من اي اصابه. تاريخ يا عزيزي فعلا، حدث ولا حرج. انا مش طالع اقول هل شيكابالا وحش ولا حلو، وهل هو اسطوره ولا اكذوبه.
انا اللي افتكرته عن شيكابالا قلته، وهسيبك انت عزيزي المشاهد تقول وتحكم، وهستنى رأيك في التعليقات. وما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. سلام.